المروج والبحر الصحراء والوفاء والصبر والود والعشرة ما في جميل ومليان والمجد ومليان لا يوم عنا تقولي يا زينة البلدان. مرحبا بكم ساعة الناس الكل، مرحبا، نورتونا وشرفتونا، ما كنتش نستنى فيكم باش تجيو برشا هكا الحق، مرحبا، فرحتوني على الاخر الحق. كان عرض متميز اليوم، شفتوا énergie باهي sur scène، فرحنا وعملنا موزيكا وحاولنا باش نغنيو بالكدا وشطحنا وعملناهم الكل حسيت. شطحناكم زاد هذول اللي معنا لا؟ هذا هو المفيد، هذا هو المفيد، ان شاء الله عجبكم العرض. شوف العبد اللي يخرج من داره باش يجيك بالذمه باش يتفرج فيك، باش يخسر ساعتين من عمره، باش يشد صف نص ساعة ولا ساعة، باش يكمل ال spectacle الكل، ما نجم كان ناقف نصفق عليه ونقول له يرحم والديك ويعيشك. راهم شافوا فيا، راهم شافوا في عيوني، راهم شافوا فيا. معناتها حتى كي يعمل des reprises تاع غنايات معروفين en acoustique وحده بجيتاره و voix يعملهم façon personnelle تاعو هو، ي s'approprie الغنايات. Déjà كلنا نعرفوا les reprises اللي عملهم قبل معناتها en acoustique وكل، donc ديما عنده l'esprit هذاك نتاع يشد الغنايه ي s'approprie الغنايه هذيك يرجعها تقولش عليه هو اللي كتبها بالروح نتاعو وكل شيء. وكيف كيف كي خدمنا مع بعضنا معناتها لينا سنين توا ال groupe هذا مع صبري، كيف كيف ديما قعدت الفكرة هذيك نتاع معناتها نحاولوا vraiment نلقاو un son اللي احنا on maîtrise وهو في مخه déjà يسمع فيه وكل. Donc احنا زوز que ce soit احنا groupe تاعنا ايتما ولا صبري معناتها ماشيين vraiment في نفس الثنية اللي هي موزيكا actuelle فيها برشا des racines من البلوز من ال musique كلها من l'authentique، وكيف كيف حاجات جديدة l'actuel معناتها. Donc فما حتى مشكلة باش نتفاهموا مواتي يعني مواتيين مع بعضنا exactement. عملنا 4 برايف. لازم تعرفوا اللي صبري يعيش في فرنسا، احنا نعيشوا في تونس. نتقابلوا برا حلوين، اما كيما قلت لك tellement نتفاهموا، tellement معناتها نخمموا كيف كيف، les esprits se rejoignent معناتها كي il suffit نتقابلوا ساعات في جمعه نكونوا حاضرين، en plus ديما معناتها على اتصال مع بعضنا وديما نخدموا. فما برشا غنايات عملناهم معناتها كل حد في الدار يسجل وخرجناهم sur internet، معناتها نبعثوا لبعضنا في des mails وكل les pistes نميكسيوهم ونخرجوهم معناتها. نحكي لكم معناها anecdote، راك نبدا قاعد معاهم نجبدوا نغنيو في غنايه في مخاخنا، نبداو نعزفوا في الغنايه وما عندنا حتى instrument، ونعزفوا الغنايه ونعرفوا روحنا فين ونعملوا les breaks نتاعنا ونعملوا كل شيء. ما فما بالحق كيما قالت قبيلك une alchimie، بالحق فما une alchimie كبيرة برشا ما بيناتنا، وربي يبقى علينا الستر. يا جبالي يا جبالي الصحراء، يا جبالي الصحراء وسايس روحي والهموم عليا.